بناتي، اليوم جبت لكم كرزات حرامات ينباع كيس ب1000 دينار، والريحه مال التحميص الا معطر جو. ابو بلكي بيها جوز فستق. قوم قوم، يلا خلينا نشوفها. ابو هناك عالم يخبط. معقول هذا ب1000؟ المفروض ينباع ب 3000 عمي، كلش طيب. اليوم جبت لكم هاي الكرزات ال sport من شركة البطريق، راح اونسكم بالطعم. راقي علاوي وطيب ورخيص. عمو علي، على قولتك نهاية العالم. احنا قضيتنا هذا ال sport ابو الالف راح نسوي بيه ضجه بالعراق. تعال يا ابو جلده، كل هاي الهوسه والمتعه تشوفوها الكيس ب1000 دينار. ركزوا لي على هالمقرمشات الصينيه، وكل شيء ببالكم راح تلقوه يم البطريق، والاسعار تبدي من ربع دينار للاثنين ونص. ما لذ وطاب متوفر عندهم و fresh، والريحه مال تحميص عالميه، والسعر بفلس ونص. هذا الجازو والفستق والمكسرات الملكية الكيس ب2.5. هذا الحب العالمي الكيس ب1000 دينار. عاشت ايدك عمو علي، كلش طيب. اي اسواق تطبوها قولوا له اريد sport ابو الالف، ريحه وطعم ورخص، وراح تتونسون بالطعم والكميه خير من الله. دسيدي يا ابو جلده.